Salam alaikum les bnat, j'espère que vous allez bien. اليوم جيتكم avec une nouvelle vidéo اللي demandيتوها مني بزاف. قبل ما نبدا راح نقول لكم سمحوا لي على l'absence هذه parce que il y a deux raisons. La première raison c'est que راجلي ما كانش خدام يعني دايمات باش نريحو نخرجوا ensemble. Donc ماشي باش نفيلمي tout mais حبيت نبروفيتي avec ma famille. La deuxième raison c'est qu'عندي les voisins juste à côté عندهم environ 3 jours ولا une semaine وهما مع les travaux donc je pense دوك تعاودوا تسمعوهم من الصباح وانا ندير لا كاميرا اون ومن بعد نسمعهم يحفروا نعاود نحبس ainsi de suite. Donc هذه هي la raison mais je me suis dit مانيش حنبلوكي ça fait plus d'une semaine ما درت والو ندير وإلا سمعتوا صوت مزعج سمحوا لي هذا ما كان سي بلو فور كو موا. نعاودوا نولوا لا فيديو ديالنا اللي هي كما كتشوفوا في العنوان مكتوب جولة في غرفتي. الوغ كتبت هذا العنوان باش كامل تدخلوا على بالي باش تدخلوا وتشوفوا مي باش نوضح حاجه. بزاف منكم كي كنت نفيلمي في لو صالون تاعي كنت نفيلمي ولو صالون تاعي جاي هكا ديغيير دونك ماشي زعما سيتي با قصدي نوريلكم صالوني ولا مي المكان اللي نصور فيه نختارو على حسب نوعيه تاع الاضاءه يعني وين يكون الضوء اللي يساعدني. دونك كامل كي شافوا قالوا لي ورينا صالونك دو بري ورينا هادوك ديري لنا جوله في غرفتك جوله في هذيك جوله في هذيك. يعني باش نكون بمنتهى الصراحه انا ما رانيش راح ندير في قناتي هذا النوع من الفيديوهات تاع جوله في غرفتي ولا جوله في غرفه ابني ولا صالوني ولا انا لاشين تاعي هذه راني دايرتها باش نبارطاجي معاكم les astuces de beauté, les recettes de cuisine تاع les adultes ولا تاع les bébés, les bons plans اللي نصيبهم, les vêtements ainsi de suite. مانيش ناويه كامل ندير هذه جوله في داري ولا سوسي سولا. سورتو جوله في غرفه نومي جو تروف هذا سي تري انتيم يعني هذه حاجه شخصيه جدا. بوتيتر جوله في لا كويزين تاعي ولا كومون زعما جورغانيز الماعن تاعي ولا كيفاش نورغانيزي كيما يقولوا المواد الغذائيه تاعي ولا بوتيتر ما نقولكمش لا مي خاصه جوله في الغرفه تاع النوم تاعي سا سفي با كيما يقولوا دان كوتي ماشي عيب مي بون باسكو على بالي بلي كي نروح نشوف لي دياغنوستيك تاع لاشين تاعي عندي كوميم فئه تاع الرجال يتبعوني عندي خويا يشوفني عندي جيراني فوايي دونك سا سفي با نوري لكم خزانتي ونقول لكم هنا جو رونج هذيك وهنا جو رونج هذيك سا سفي با. وهذا يبقى يعني رايي الشخصي. كاين اللي يوروا عادي نحترم رايهم ما حتى مشكل لكن باش كيما يقولوا باش نقفلوا هذا الموضوع على بها درت هذا لو تيتر يعني اتيرون باش كامل تدخلوا وتسمعوا رايي تاعي. سمحوا لي جو ميكسكوز مانيش حندير لكم هذا النوع من الفيديوهات. المهم لا دوزيام بارتي تاع العنوان هي جوله في ماشي برودوي كوزميتيك مي جوله في ماكياجي اللي طلبتوها مني بزاف تاع خاصه قلتوا لي ورينا لي باليت زعما لي ملاح اللي تكون السومه تاعهم ماشي غاليه في متناول الجميع انسي دو سويت. دونك راني حنوري لكم كومون جورغانيز كيما راكم تشوفوا هنايا عندي هنا ان بتي موبل هكذا كيما راكم تشوفوا حاطه فيه لتحت دي بتي تروك دي زيتاجير هنايا وهنا راني حاطه الماكياج عندي اوسي لا تاب دو لا كوافوز تاعي فوالا هايليك لا كوافوز هاي هنايا مي كيما راكم تشوفوا هنايا مانيش حاطه فيها غروند شوز باسكو ادم يمشي يدخل البيت يطيح كلش ميم انا جو تروف كو لا كوافوز هكا بلو سامبل سي ميو. عنديها برك هادوك لي دو تيغوار اللي دوك نوريلكم واش فيهم دونك ريستي برونشي. الوغ هاي ليك واش راني حاطه فيها هنايا عندي جوست هاد لو بوتي بانيي كيما راكم تشوفوا راني حاطه فيه لي بانسو ديالي اللي نستعملهم طول لي جور لو بيوتي بلندر هذا اللي ندير فيه لو بيكينغ انسي دو سويت فوالا لو بروميير بانيي. لو دوزيام بانيي راني دايره فيه لي روج اليف تاع تو فيس كامل هذوك عندي جوبونس 12 راني دايرتهم هنايا باسكو في هذوك لي رونجمون تاع لي روج اليف ما يدخلوش فوالا تو سامبلومون. سينو كاين هنا دو تيغوار التيغوار الاولاني هاوليك هنا هاد الجهه راني حاطه فيها لي باليت اللي نستعملهم تو لي جور انفا ماشي تو لي جور اللي نستعملهم بزاف كيما يقولوا اللي راني فتحتهم ديجا. وهاد لو كوتي راني حاطه فيه دي باليت اللي كاين مازال كاع ما استعملتهمش وكاين اللي استعملتهم مي نستعملهم غارمون دونك باش ندير لا ديفيرونس ما نديرش الخرده. دونك نوري لكم لي باليت اون بار. الوغ لي باليت عندي هذه اللي شريتها من بريمارك جو سي با الا لو بري مازال فيها مي جو بونس شريتها 6 اورو هاي ليك لا بيغمونطاسيون تاعها يعني لاباس بها فوالا هادي نستعملها اوسي. كاين هاد لا باليت تاع لي فاراجو ولا بودر وهنا لو برونزور هادي اللي شريتها من اكسيون. ديزولي لا وجهي ماهوش يبان بزاف مي ليسونسيال تشوفوا الماكياج فوالا. عندي هاد لا باليت
اللي وصفها بيوتي كرييتيفز ايريزيستيبل. هذه اللي كانت هداتها لي ساره لا يوتيوبرز ما كوبين تاع لامريك تاع كاليفورنيا. فوالا هذه نستعملها بزاف دايوغ باينه محفره. عندي هاد لا باليت تاع لي زايلايتر هايلايت شريتها من بريمارك. هذه شريتها نورمالمون دير هي 9 اورو، انا شريتها سولد 3 اورو. عندي هاد لا باليت تاع لي فاراجو تاع تو فيست. فوالا هذه سي تري براتيك، عندكم كامل لي كولور تاع الصيف تاع الشتاء الفونسي الكلير سي تري براتيك. عندي هاد لا باليت تاع يو ار كوزميتكس اللي فيها لا بودر، فيها لا بودر اللي تفيكسيو بها لانتي سيرن، فيها لو برونزور وهادوما لي دو سي دي زايلايتر جو سي با لا يبان لكم بيان مي فوالا. عندي هاد 3 لي باليت باش نكون صريحه معاكم، كان عيني نكذب ولا جو سي با مي تعرفوني انا الصراحه هي المبدا ديالي. هادو لي باليت تاع تو فيست 3، كاين لا سويت بيتش، كاين هادي شوكولات بار، وكاين هادي شوكولات بونبون. باش نكون بمنتهى الصراحه معكم ماشي لي زوريجينو هادو، ماشي لي باليت ماشي لي زوريجينو، هادي سي لا كوبي اوريجينال. نحبط شويه باش تفهموني سي لا كوبي اوريجينال، يعني باش نكون بمنتهى الصراحه معكم. دونك هايليك هادي لا سويت بيتش ان فات شبه لها تري بيان بارابور لوريجينال، يعني ما فيهاش حاجه مش كيما هادو، ماشي كيما اللي شفتهم في الجزائر يتباعوا 100,000 ولا 200,000. نو هادي سي فريمون لا كوبي اوريجينال. فوالا وتريح بيتش تريح كيما ريحه الخوخ. هادي شوكولات بونبون فوالا هايليك. وكاين هاديه شوكولات بار فوالا. لي كولور فرانشمون ماشي بعاد فريمون على لوريجينو. هادو اللي يسكنوا في الجزائر دونك جو سي با ما عباليش وين تصيبوا لي كوبي اوريجينو، مي هادو ما انا شريتهم لو سيت جوبونس ديسكونت نورمالمون اللي ساكنين هنا في فرنسا بالك يلقاوهم. دونك سيتو هذا واش كاين تيغوار تاع لي باليت اللي نستعملهم دائما. دوكا لو تيغوار تاع لي باليت اللي كاينين مازال كاع ما استعملتهمش، دوك نقول لكم اللي استعملتهم اللي ما استعملتهمش. الوغ عندي هذه تاع ميك اب ريفولوسيون اللي هداتها لي يسرا لا يوتيوبوز يسرا كي درت معاها سواب، ما استعملتهمش كامل راني مستعمله غير هذا راهو باين وهذا. فوالا هادو انا صبتوهم غير شريهم، اللي ساكنين هنا في فرنسا تصيبوهم في مونوبري، سينو تصيبوهم في لو سيت تاعهم، واللي في الجزائر تصيبوهم في ان بو بارتو في كاع لي كوزميتيك باسكو ماشي غاليين بزاف. فوالا لا دوزيام سي هادي تاع يو ار كوزميتيك اوسي. دونك هايليك هادي مازال ما استعملتهاش كامل، استعملت اون فوا هاد لا كولور اورانجي سي تو. فوالا هادو ما في الجزائر ما تصيبوهمش، اللي ساكنين هنا في فرنسا تصيبوهم غير في لو سيت تاعهم، ما تصيبوهمش في لي ماغازان. عندي اوسي هادي تاع يو ار كوزميتكس، هادو كاع بعتوهم لي هما. دونك فوالا هايليك الي تري بال. استعملت غير هدايا وهدايا اون فوا، سينو ما نستعملهاش بزاف باسكو فيها لي كولور فونسي وانا سي غار وين ندير لي كولور فونسي في عينيا. عندي هاد لا باليت تاع بيوتي غلاس تاني مازال ما استعملتهاش كامل، مي راني معوله ان شاء الله ندير لكم بها توتو تاع العراس ان شاء الله. جو سي با ندير لكم في الدوري لا في لارجونتي، خلوا لي تحت في لا فيديو قولوا لي الا حبيتو ندير لكم توتوريال افيك بهاد لي دوري وهذا اللي جاي ان بتي بو برونز ولا لو دوري ولا لارجونتي كيما حبيتو قولوا لي. دونك هادي تصيبوها في الجزائر راهم جابوهم، مي هنا يتباعوا في لي سيت تاع اليكسبريس جو ما سي سويت. عندي هاد لا باليت اوسي تاع دي غافو اللي هادي بعتها لي واحد لو فوندور من لو سيت اليكسبريس. فوالا دونك هادي مازال كاع ما استعملتهاش، سوا شيت برك هذا اون فوا سوا شيت غير هذا جي سوا شي هذا برك في واحد لا فيديو وريتها لكم. فوالا هادي مازال كاع ما استعملتهاش الحمد لله باردون الحمد لله باردون. عندي هاد لا باليت اسمها فيولي فوس برو اي شادو، هادي شريتها من الجزائر من الجرف. دونك هايليك مازال كاع ما استعملتهاش، سوا شيت اون فوا ان فار برك. هايليك شحال 1 2 3 4 1 2 3 4 5 دونك فيها جوبونس 20 كولور نورمالمون. شنو نحسب وي فيها 20 4 x 5 20 دونك فيها لي زيريزي، فيها لي مات. هذا ايريزي باغ اكزومبل، هذا تاني ايريزي، سينو هذا لي مات، هذا ايريزي ان بتي بو. دونك الي تري بيان. هذه شريتها من عند ان فوندور في الجرف ولو بري تاعها دير 2000 دينار 200,000. دونك فرانشمون سا فو فريمون لو كو. وفيها لي كولور بون هاد لي كولور اللي دايرين هنا لتحت يشبهوا لا باليت تاع هدى بيوتي تاع ديزرت ديسك كيك شوز كوم سا. فوالا اي اون ديرني
وعندي هاد لا باليت مازال كامل ما استعملتهاش. هادي شراتها لي ميرسي بوكو امينه سي تو باس بار لا يوتيوبوز بيلا بيوتي كي جات في لانيفرسير ديالي. نخلي لكم لاشين تاعها في لا بار دانفو، دخلوا عندها وشوفوا لي تيتو تاعها سون مانيفيك. دونك جابت لي هادي في لانيفرسير ديالي. هاي ليك سو بريزونت هكذا فوالا تاع ميك اب ريفوليوشن. سي لا سوفيكس هادي فوالا. Elle est très belle, tellement elle est belle. ما حبيتني نسواتشيها نسيي والو. دونك فيها لي مات فيها لي ريزي فوالا. هذا ما كان نورمالمون بور لي باليت اللي راني محطيتهم هنايا. دونك هذه لا صبتوها غير شروها في فرنسا في مونوبري، سينو في الجزائر تسيبوها ان بو بارتو في لي ماغازان، عند كاليكسا، عند نسيت الاخرين واسمهم je sais plus. Voilà, l'essentiel c'est boire un peu partout. La pigmentation تاعهم top و les prix sont ça va raisonnable يعني. Voilà, sinon عندي هذوك لي ماشي لي باليت لي ماليت تاع الماكياج اللي تحلو هكذا تاع اللي جابوها لي في عرسي تاع ايفروش اللي جابوها لي تو. دونك هذوك ما وريتهمكمش باسكو انا مخبيتهم ما نستعملهمش بزاف كبار ويتحلو هكذا. ان جور نوريهم لكم ان شاء الله. Sinon on va passer لهاد لو كوتي. عندي هاد لو رونجمون راني دايره فيه هنا لي روج عليف هادو اللي ما نستعملهمش بزاف ولا كاين اللي مازال كامل ما استعملتهمش، كيما هادو بيوتي بيج بانك اللي بعتوهم لي، كيما هادو تاع باريس هيلتون، كاين كامل مازال ما استعملتهمش. وهنا راني دايره دوك لي كريون ا ليفر فوالا كونتور مازال ما استعملتهمش. وهنا سي ان بو لي برونزور لي بودر. عندي سينو هاد لو دوزيام رونجمون راني دايره فيه هنايا لي زايلايتر ليكيد. هادي سي اون باز بور لي زيو اون باز بور لو تان. هادي مازال ما حليتهاش باش نقول لكم اسكو مليحه ولا لا تاع مايبلين. هنا دو روج ا ليف ماك. هنا دو روج ا ليف اللي كنت شريتهم الجزائر وقلت لكم ماشي غاليين نديرو 25000 هامليك. راني دايره فيكساتور هذا تاع ماك. وراني دايره هاد لا باز بور لو تان وهاد لا بودر تاع لو بيكينغ فوالا. سينون لو بروميير تيروار واش راني حاطه فيه، راني حاطه فيه هذا سان برونزور وهادو سي دي بودر. عندي هادي تاع جولدن روز وعندي هادي تاع فيتمي. دوزيام تيروار واش راني حاطه فيه، راني حاطه فيه دي ماسك اي دي فو زونغل هنايا. لو ديرني تيروار واش راني حاطه فيه، راني حاطه فيه دي فاراجو اللي جايين هكا صغار، وراني حاطه فيه هادوما تاع ماك لي غليتر. وهنايا دي لونتي اللي كانوا بعتهم لي ديك لا سوسيتي ماشي لا سوسيتي جو بلو كومون سابيل هذاك لو ماغازان اللي بعت لي. وهادو لي فوسيل فوالا. سينون لو ديرني هاوليك راني حاطه فيه لي فون دو تان. دونك عندي هذا تاع ايفروشي، عندي هذا تاع نوت، عندي هذا تاع واسمو يا ربي تاع فيتمي، وعندي هنا بيوديرما، عندي لا بيبي كريم، وعندي لو سوان انتي روجور، وعندي هنا لي ماسكارا. هذا سي مون ميور تاع ايسونس لو فير، وهذا سي مون بريفيري هو وهذا تاع بريمارك فوالا. هذا يكوت 3 اورو وهذاك تاع وهذا تاع ايسونس هنا في فرنسا يدير 4.50 فوالا. راني حاطه ان بتي بو هنايا لي زونتي سيرن. عندي هذا تاع وات اند وايد، عندي هنايا هذا تاع كيكو، وهنايا عندي هذا لو فامو تاع مايبلين فوالا. صوف كو انا نحيت له البونجا تاعو باسكو تاكل بزاف لو برودوي، دونك ندور هكذا ومن بعد نستعمل ان بانسو جو لوتيليز. سينو هنا عندي ان روج اليف تاع كيكو هاوليك، وهنا عندي 8 لي روج اليف تاع لا مارك ماكس اند مور فوالا. دونك هذا هو لو بتي تور تاع لو ميك اب تاعي. كاين اللي راني مخبيتهم دي بوشات ولا دون دي ساك اللي مازال كامل ما استعملتهمش. باغ اكزومبل اللي بعثوا لي منهم لي مارك بزاف ما نحبش نفتح كلش باسكو يتبيريما. وجوري ايمي كي يكون عندي ماكياج هكا بزاف ولا لي برودوي ندير به دي كونكور نبعثهم لكم نهديهم لكم. مي سي دوماج هاد لي مارك اللي بعثوا لي من السيت اوكتولي سي انتردي يعني ممنوع في الكونطرا اللي قلتها لكم ديجا في الكونطرا دو ترافاي اللي بديت يعني باش نبدا ندير معاهم لا كولابوراسيون باردون ما يقبلوش يقولوا لي دونك ما تهديهمش. دونك فوالا تو سامبلومون. سينو حنوريكم هاد لا باليت You are a Cosmetics, voilà, You are eyeshadow qui m'a été offert de la part de, voilà, You are Cosmetics, هايليك une palette qui se présente هكذا. Voilà, فيها هنا un petit miroir, bien sûr, وهامليك les fards اللي فيها. Oui maman, merci.
الوغ فيها فوالا ايفيدامون فيها لي مات وفيها لي ايريزي هامليك لي كولور تاعها سون مانيفيك. دونك ميرسي على مارك يو ار كوزميتكس اي ميرسي اوسي توكتولي فوالا اللي يبعث لي توجور لي برودوي. دونك هاد لا باليت ديالي بعتوها ليا وبعتوا لي زوج واحد اخرين دوك نوريهم لكم تو سويت. enfin ماشي نوريهم لكم مخبيين هما مي بعتوا لي كي شافوا بليك حطيت ان كونكور دونك قالوا لي حنا من عندنا نهدوا لك وحده كيما هذه وحده كيما هذه اللي هي تاع لو كونتور هذه لي زايلايتر توش با دام نو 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 سمحوا لي. دونك بعثوا لي وحده كيما هذه وحده كيما هذه ليكم نتوما اللي راني درت بهم الكونكور وخرجت الريزولتا تاعو. قلت لكم كانوا 4 غانيونط زوج تاع في الفيسبوك في لو جروب فيسبوك وزوج سور انستغرام. نورمالمون نو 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 ميرسي دوك يبدا يجيب لي كاع الدوزان. فوالا دونك اللي مازال ما شافش الريزولتا تاع الكونكور يروح يشوف وان شاء الله بروشانمون دي زوت كونكور. ما بقى لي نقول لكم يعطيكم الصحه على المشاهده تاعكم على الوفاء ديالكم. تهلاو في روحتكم سي اون تروف تري بيانتو. سلام.